صباح الخير، شلونكم شباب؟ شخباركم؟ اسفين على الانقطاع، شوية ظرف وكنت بزيارة الامام الكاظم. جبنا دجاجة بيضة حلوة. تعال تعال. طبعا بياضة الدجاجة بعدهي صغيرة، عمرها 9 اشهر تقريبا. هاي كركت هيج بعد لها بيضتين 3 وتكرك. الشوكية قلنا لكم بعناها، وهاي بعد لها اسبوع تفقس لهنا. نريد نسوي الباب، راح اروح اجيب من هذا ونسوي الباب هنا. باب صغيرة نسويه، هذا كله كليته شو اسمه ادق من هذا، والله ما ادري نسيت. تم الجفس. هاي الحمرة عندنا كركت هنا. صارها تقريبا يومين. شنو هذا مخلوع لو ويجي؟ شو بالله عدلي. روحي بالعافية. كركت عندنا ذنيك بيضات، حتى هاي الحمرة شفتها هناك نايمة النمرية، قلت بلكت تكرك، ما ادري بعد. نقطع ونرجع. مرحبا شباب، رجعنا وياكم. طبعا الاذان اذن، كملنا الباب. اي شوف الباب غير تجي يا هالباب، كملناها. شوف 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 الخبيثة، والله خبيثة هاي الدجاجة ام رقيبة. ولج ليش وي بيوضة؟ جبت لهن ثوم، راح ابلعهن للوقاية، مو علاج بس وقاية فقط. صباح الخير، شلونكم شباب؟ شخباركم؟ ان شاء الله بخير. رجعنا لكم مقطع جديد فيديو. هاي الكاكة طلعت، طبعا جبنا لهن كرفس، بس شوي بعد نعطيهن كرفس، مو هسه نعطيهن ريوقهن. خليه هنا، وين؟ هنا شوي بعد ونجي ناخذه. ايش نعطيهن؟ نعطيهن من هذا، بس خلينا نطلعهن خطية. نطلع هاي همات. طلعي. طبعا هاي الباب. يلا تعال تعال تعال. يلا يا مرقيبة. شوف شو عندنا ما عندنا. هالبيضة وهاي هذا راح اوخره من ما يفيد، هيك مخلينه، بس هذا خليه. لان الكاركات هنا النمرية والحمرة دنيان، خليهن، خلي كبسن حيل. النمرية ذا طبعا الحمرة ذيك الشمسية كابسة، بس النمرية لا والله ما كابسة. شوية وتطلع كل هاي وتطلع كل ما هاي وطلعت. فأسد عليه هنا ذني حتى تكبس فرد دور ذني اليومين حتى نقففهن سوية. شربوا ماي، ما خليت خل قليل وثوم. نقطع ونرجع لكم. مرحبا شباب، رجعنا وياكم. طبعا ام رقيبة ما عاجبتني. شوف، مو قلت لكم ما تكرك هاي، تنام لها شوية وهذا هو. يلا طلع طلعي. عندنا هاي الشمسية نايمة، نعطيهن غداهن خطية. الساعة بيوضة شفتها طبت هناك. اي اللهم صلي. هاي بيضة قديمة، هاي بيضة البيوضة، زين ما شاء الله كبيرة بيضتها. طيتهن تمن طبخت لهن. هسه نعطيهن تمن. عفوا.